سلام البنات، اليوم جيت نوجه لكم واحد النصيحة. هاد ال col راه كان واسع بزاف ومولاتو ما حارت، ما عرفاش كيفاش تتعامل معاه. جيت انا قلت ليها راه الحل ديالو راه كاين، لقيت زايدة 9 سنتيم على فاش جمعت انا. وها نتوما تبعوا معايا غنوريكم اشنو نقصت فيه وشنو زدت فيه. دابا انا دخلت في هذوك الجناب ديال الملاقيه، دخلت فيهم جمعتهم شوية، قطعت الملاقيه وجمعتهم شوية، وجمعت من الجهة الاخرى عاد نشبتو. غادي نبدا خدامه فيه. شوفوا راه 9 سنتيم اللي لقيتها زايدة، من غير واحد شوية قطعته من هذيك القسمة، راه ما صورتوش حيت تفرتات ولحتها شي 2 سنتيم قطعت منه. راه كان واسع واحد الشكل كبير، ما لقاش كيفاش تتعامل معاه وما عرفاتش. دابا لقيت هاد شوية دخلت فيه شوية في الملاقيه في الجناب ديال الكتاف وعاد جمعته. ودابا غادي يجي زوين وغادي يتجمع col طبيعي غادي يولي. ايوا ها نتوما تبعوا معايا نصائح. خاصك غير تعرفي تتعاملي مع الخدمة، الا ما كنتيش تعرفي تتعاملي معاها راه ما غاداش تسلكي راسك. ولكن هي جابته لي حارت معاه، ما عرفاتش شنو دير معاه.